شنو قيمة القدس عندي؟ لك ما تسوى قيمة ما لها. لكن عالي الشيعي أفضل من القدس. إن عالي الشيعي أنا أروح أموت لي شيعي على مود القدس؟ هو شنو هو القدس؟ مريم تعبدت في القدس، شو أسوي بمريم؟ هاي القدس بناية ناصبية، طوابيق ناصبية، صلوات ناصبية. احنا شنو علاقتنا بالقدس؟ عندك انت انه القدس هذا عبارة عن مزبلة، كان زبالة، كومة مال ازبال مكنوسة، وماكو مسجد، مسجد اصبحت يرمى فيها القمامة. هذا اما هذا الموجود الان هذا مسجد عمر، بناء عمر. والله العظيم لو حرر فلسطين مثلا، إسرائيل انتهى وجاء هنالك دولة اسمها فلسطين، هذا ليس في أي فائدة للشيعة. أردن ماذا يفيدنا أردن؟ أو مثلا تونس آخر يكون هكذا. وإن كانت دولة دينية فهذا مصيبة أشنع، يكون داعش آخر. والفرق إسرائيل على الأقل أفضل. فتح وحماس والجهاد الجبهة الشعبية وما أشبه الفصائل الفلسطينية هذه كلها، جبهة التحرير كلها خذوها وضعوها في أقرب سلة للقمامة. تفاجئوا إذا حصل قتال للعرب المسلمين مع إسرائيل، راح تكتشفوا الشيعة يقاتلون مع اليهود. يعني الناس اللي بيظنوا إنه الشيعة بدها تحرر فلسطين راح يتفاجئوا زي ما تفاجئوا هلا، زي ما تفاجئوا في أفغانستان، وتفاجئوا في العراق، وتفاجئوا في سوريا، وبتفاجئوا في اليمن، وبتفاجئوا. أقندر عليك وعلى ربك وعلى صحابتك وعلى نبيك وعلى كتبك وعلى مصاحفك وعلى أنبيائك وعلى رسلك وعلى تابعينك وعلى مهاجرينك وعلى مشايخك، و10 قنادر على ربك وعلى ملائكته وعلى كتبه وعلى رسله. طلعنا أبوك لابو حتى دينك.